والسيسه الفوقانيه. شحال السيسه التحتانيه؟ Bon, s'il vous plaît, حاولوا partager le live le maximum possible pour commencer. Et bien sûr, نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك et les j'adore. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لايف جديد. معكم رحاب مجوهرات ريال. المحل ديالنا الخصاص ديالو بيع وشراء الذهب 18 كاره بجوده عاليه. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نادي زرق في مدينه فاس. مي كنديروا لا ليفريزون بارتو او ماروك، يعني فين ما كنتو في المغرب كنوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم بلا ما كتستاجوش تخلصوا والو لا ليفريزون. بيان سور طريقه التعامل سي تري فاسيل، سي كتشوفوا لي زارتيكل اللي كنت لكم في اللايف، كديروا سكرين لارتيكل اللي يعجبكم، كنصيفطوا لكم لا باج فيسبوك او بيان كنصيفطوا كتخليو لينا في واتساب لي كوردوني ديالكم اللي فيهم سميتكم كنيتكم لادريس نيميرو التليفون اون فوتو ريكتو فيرسو ديال كارت ديدونتيتي ناسيونال اللي هي ديال كارت ناسيونال ديالكم. بهذه الطريقه هذه كتوصلكم لا كوموند حتى للدار عندكم بلا ما كتستاجوش تخلصوا ولا لي ليفريزون. بالنسبه للناس اللي في ليترونجي ما كنديروش لا ليفريزون برا المغرب، سي جوست لي فيل دي ماروك حيت تكون ترو شير اننا نليفريو لبرا. دوكو كتخليو لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالكم هنا في المغرب، كتصيفطوا ليهم لا كوموند ديالكم ابخي هما كيوليو يصيفطوها لكم. دونك فوالا بالنسبه الطريقه التعامل كيف قلت سهله جدا، انكم كتشوفوا لي زارتيكل اللي كنبت لكم في لو لايف، كديروا سكرين لارتيكل اللي يعجبكم، كتصيفطوا لينا لا باج فيسبوك كي ديجا ايبينغي في كومونتير اولا على الرقم تاعي كي اوسي ديجا ايبينغي في كومونتير 0661 72 24 79 او 061 72 24 79. دونك فوالا وكنصيفطوا لكم لا كوموند حتى للدار عندكم. بلوس كو سا ان البيمون او مومون دو لا ليفريزون، يعني ما كتخلصوا حتى كتوصلكم لا كوموند ديالكم. دونك ما كتحتاجوا لا تصيفطوا لينا لا والو. Du 1, du 2, maintenant je partage le live le maximum possible, que ce soit les... donc voilà, les groupes ديالكم avec vos amis et surtout les groupes باش هكا دغيا اللايف كيتبارطاجا. دونك فوالا بالنسبه بيان سور كذلك نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اللي جادور باش هكذا اوسي كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. دونك باردون يمكن صعيبه تولي ترجع، فهمتي؟ خصناش نخليوها هذا، فهمتي؟ ما هذاك راه هذاك ملحوق. دونك نقراو لي كومونتير ون اتوندون يطلع اللايف. دونك عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل.
مرت سفيان سلام زينه كي راكي انا الاولى اليوم. مرحبا بك حبيبتي، مرحبا الف مرحبا. السلام عليكم نوره اللايف، نوره بوجودكم ميرسي. سلام فين هاد الغبره راكي منوره حبيبه، منوره بوجودكم مشاغل اللي يخطيك اللهم بارك امين يا ربي ميرسي بوكو. احمد بكار كذلك منوره الله يحفظك امين يا ربي ميرسي بوكو. منير باغي وي ديجا مسدوده اصلا الباب دونك فوالا. سلسله رقيقه اللي في انقك شحال بون بالنسبه لهاد السنسله اللي لابسه لكم هنا كما كتشوفوا معايا دونك فوالا. سنسله ديال محبوبات الجماهير اللي كتجي حليلوه في البيسا تري شيك بون شي حاجه اللي مزيونه. هانتوما البنات كتبقى لكم هاد سنسله الخريشات ب 2400 درهم، هي 2400 درهم بيان 240 اورو اللي 240 اورو اللي هي 48 الف ريال. دونك فوالا هانتوما شوفوا معايا كتجي حليلوه بزاف، الخريشات ديالها كبار كما كتشوفوا معايا وصحيحه. السلسله ديالها ديال الشوبار دونك شي حاجه اللي فوالا pour chaque jour اللي عاطيه العين، وحتى لو بري ديالها زعما تري ريزونابل في المتناول. دونك فوالا البنات n'hésitez pas de poser toutes vos questions sur WhatsApp, le numéro de téléphone qui est en privé bien sûr, le numéro de téléphone qui est déjà épinglé في les commentaires 06 61 72 24 79 او 06 21 29 79. دونك فوالا فكيف قلت بالنسبه لهاد السنيسله كتجي على هاد الشكل وكت زعما رائعه بزاف فريمون بيرسونيلمون جي ترو ايمي هاد لو ستيل وبيان لي ستيل كاملين ديال الخريشات حيت كيجيو حليلوين ومعمرين العنيقه. دونك سي زعما من احسن من اون شين بوندونتيف اللي سامبل. بون كل واحد الاذواق تختلف ولا تناقش بيان سور. كاينين اللي ما كيبغيوش هاد لو ستيل هذا مي لا بلوبار ديال البنات كيحماقوا على هاد لو ستيل هذا. اي بليس كو سا انه ماشي غير البنيتات اللي كيديروا هاد اللي كيلبسوا هاد لو موديل وبيان اللي كيختاروا هاد لو ستيل هذا، حتى لي مامون اوسي. ديما زوينه تبارك الله بوجودكم ميرسي ميسيو مي حبيبتي لي اختي. دونك فوالا نورا بوجودكم ام يوسف ميرسي. مينا القصبي سلام كومون سافا برانسيس جو مي سون تري بيان ما شيري لي اختك حبيبتي اي توا حبيبتي كل يوم تزيدي الله يبارك. جادور خيتي شحال كيوت. خليك لي ما شيري عوينات كلفني نسا مفي بليزير دو لير طون كومونتير فريمون ميرسي بوكو. مرحبا ريهام مرحبا بك. اقبال حسين كذلك. ايمان طه براسلي بلدي في حدود 3300 درهم حبيبتي. ايمان تطلبين المستحيل براسلي وبلدي ب 3300 درهم. قولي غورميت قولي تجي معاك قولي براسلي رومي رقيق بوتيتر ديك 4000 هكاك 3900 مي براسلي وديال بلدي نو حبيبتي ما كاينش. كاينين العاديين ما كنديروهمش داك راه غير بالعقل باينه. براسلي غيكون ديال 3000 و 3300 درهم نقولوا حنا 3000 نحيدو ديك 300 ديال 3000 درهم. واش من درك غادي يكون براسلي غادي يكون سليك دايز ولا حديده دايزه ولا اما دابا ما غاديش يكون سورتو ولا غتكون لا كاليتي ديالو ناقصه كو سوا فلور كو سوا في الخدمه واحد فيهم. ليتيسيا بن اهلا صافا الحمد لله ما شيري. كوثر بن مسعود كذلك مرحبا. عثمان مسلوب تحياتي ليك خويا عثمان وتحياتي لكاع الجزائريين اللي دائما متبعينا ودائما عليكم صحه الله تعالى وبركاته. دونك فوالا السلام عليكم. وعليكم السلام. هادشي اللي في يديك كلشي توب ربي يخليك حبيبتي لي اختك عويناتك صافا اي توا وسي الحمد لله راكي ديما منورة بوجودكم. سي جواد برساوي ليتيسيا بن ميرسي بوغ لي كور على السلامه الله يسلمك. سلسله الغليظه شحال توريه داكور مرحبا. دونك فوالا كامل خوتنا المغاربه تحياتي ليك خويا مراد وتحياتنا لكاع الناس الجزائريين اللي دائما متبعينا. وكيف كنقول لكم دائما راه حنا خوا وما تنسوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل في جروب عندكم. سلسله ديال الخريشات واش كاينين البنيات الصغار بثمن معاود وي كاينين ديال بوغ لي بتيت في مي كاين من 1000 درهم وانتوما طالعين قل ما كاينش. دونك فوالا كاينين البنيات بثمن. دونك فوالا كيف قلت منير باغي هانتوما ف دونك كيما كتشوفوا معايا السلسله الغليظه كيما كتشوفوا اللي لابسه لكم هنا. كاينه هاد السلسله اللي كبيره كتجي غزاله بزاف تري شيك. دونك فوالا فكتبقى لكم هاد السنيسله دونك فوالا غليظه وصحيحه. دونك كيما كتشوفوا معايا ديال غافينيتي بلا غورميت ديالها. دونك فكيما كتشوفوا معايا هانتوما عندنا هاد لا غورميت. دونك فوالا شي حاجه اللي فنه بزاف كتجي تري شيك غزيوله.
دونك فوالا. فهادي كتبقى لكم 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال. 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال اللي هي 17000 درهم و 1700 اورو. 1700 اورو اللي هي 17000 درهم. 17000 درهم و 1700 اورو اللي هي 1,140,000 ريال. 17000 درهم. دونك هانتوما 1,140,000 ريال اللي هي 17000 درهم. 17000 درهم و 1700 اورو اللي هي 1700 اورو. بحال كيقولوا له بالصوالح. 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال اللي هي 17000 درهم و 1700 اورو اللي هي 1700 اورو اللي هي 1,140,000 ريال. بالنسبه لاكورميت ديال اليد دايره 8000 درهم اللي هي 160,000 ريال. 8000 درهم اللي هي 160,000 ريال. 8000 درهم و bien 800 اورو. دونك فوالا 8000 درهم و bien 800 اورو اللي هي 8000 درهم 160,000 ريال. فوالا 8000 درهم اللي هي 8000 درهم و bien 800 اورو اللي هي 160,000 ريال. دونك هانتوما 8000 درهم غورميت ديال اليديده مع ديال العنيق كتجي غزاله بزاف وحتى لو بري ديالها تري ريزونابل. دونك فهادي كتبقى لكم 8000 درهم اللي هي 160,000 ريال. 8000 درهم. وبالنسبه ديال العنق دايره 17000 درهم اللي هي 17000. دونك فوالا 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال. هابي بلوك. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. مراد كيف حالك؟ الحمد لله. خلي الذهب للجرام كنحماق عليك في دروب الحياه. ربي يخليك ما شغيل لي يخطيك. بون 370 درهم مي خام يعني ما مخدوم ما حتى حاجه. دونك فوالا جيب لي ديال السيده هي جايه من دونك فوالا. فكيف قلت هذه دايره 8000 درهم هي 160,000 ريال. وهذه كتبقى لكم 17000 درهم هي 1,140,000 ريال. شوفوا معايا البنات لي بوك اللي ديجا لابسه لكم هنا شي حاجه دو توب فريمون غزالين بزاف. هانتوما هاد لي بوكل ديال التخرام فيهم حجره د الكابوشون افيك الروزاس. دونك هانتوما هاد لي بوكل كيبقاو لكم ب 4600 درهم 4600 درهم اللي هي 92,000 ريال. 4600 درهم اللي هي 92,000 ريال. 4600 درهم بيان 460 اورو. 4600 درهم 92,000 ريال. 4600 درهم بيان 460 اورو. 460 اورو اللي هي 92,000 ريال بالنسبه لهاد لي بوكل. دونك فوالا فكيبقاو ليكم هاد الحلقات ب 4600 درهم 92,000 ريال. فريمون الناس دائما كنتو كتقولوا لي عافاك بغينا رحاب لي بوكل ديال التخرام لي بوكل بوحدهم شي حاجه حطاريه. دونك فوالا البنات نتوما شوفوا معايا. فبالنسبه لهاد لي بوكل كيبقاو لكم ب 4600 درهم هي 92,000 ريال. 4600 درهم بيان 460 اورو. 460 اورو اللي هي 92,000 ريال. دونك فوالا 4600 درهم هي 460 اورو اللي هي 92,000 ريال. 4600 درهم و بيان 460 اورو. 460 اورو اللي هي 92,000 ريال. 4600 درهم اللي هي 460 اورو. دونك فوالا حجرات ديال كابوشون معاهم الروزاس. ربي يخليك منوره بوجودكم ام نجوى نسل تاع الاسم. وي مرات سفيان حبيبتي موجودين كاينين غير قولي لي عافاك بلوتو غدوزي الواتساب حيت البيرسوناليزاسيون كامله سور كوموند. كدوزي الواتساب كتصيفط لينا ميساج كتخلي لينا كنوريوك لي فوتو ديال السنيسلات اللي ديجا خادمين ديال بيرسوناليزي زعما وكنصيفطوا لكم لا كوموند حتى بلوتو وكتختاري اللي بغيتي وكنصيفطوا لك لا كوموند ديك الساعه الدار عندك كتقولي لينا لو نون كتختاري السنيسله كنقولوا لك بشحال غتقام عليك وبشحال غطيحي لك. فوالا عجبتك كنخدموها لك افيك بليزير. بون حيتاش كتختلف على حسب السنيسله واش غتاخدي سنسله غليظه واش غديري سنيسله رقيقه سميه بغيتيها غليظه طويله قصيره بون على حسب. وديك الساعه حنا كتختاري اللي بغيتي. ربي يحفظك امين يا ربي. جنات صديق براسليات اكس موجودين انا نوريهم لكم. فتيحه الراجي وعليكم السلام وبركاته. دونك فوالا فاش نجيو لهنا ما عقلناش على البلاصه. براسليات الاكس ياسين واخا التاكسي كنقولوا له الفرح براسليات اكس. دونك فوالا انا نوريهم لك دابا جنات. وي دونك عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل و تخليو لي ديروا لي لي لايك اي لي جادور.
ميرسي حبيبتي ربي يخليك مرحبا ما شيري والف مرحبا 11700 دونك فوالا سلام اختي مزيان الحمد لله الله يكبر بيك دونك فوالا انا غادي نوريكم هاد السنيسله ديال لويزا فوالا دونك شوفوا معايا هاد السنيسله كتجي فنه بزاف ديال لويزا د الفروج سنيسله ديال الشوباغ الغليظه مدام علاوي ميرسي بوغ لي كور دونك فوالا فبالنسبه لهاد السنيسله هانتوما شوفوا معايا ديال لويزا ديال الفروج وديال السلسله ديال الشوباغ مساء النور مساء الخير وعندنا لا باغ لويزا اوسي تا هو ديال الفروج 10 فرانك كيبقى لكم هذا 5700 درهم اما بالنسبه لهذه ديال 15000 درهم اللي هي مليون ونص مليون ونص دونك فوالا فبالنسبه لهاد السنيسله كما كتشوفوا معايا ديال الشوباغ فكتبقى لكم هاد السنيسله فوالا 15000 درهم هي 15000 درهم و بيان 1500 اورو اللي هي 1500 اورو اللي هي مليون ونص مليون ونص بالنسبه لهاد السنيسله ديال الشوباغ الغليظه كتسد وتحل على هاد الشكل فوالا بحال ما هكا دونك كتبقى لكم هادي 15000 درهم هي مليون ونص لميا ال تحياتي ليك ام صلاح حبيبتي انا الحمد لله لا خدك شحال ديال سنيسات اللي فانقك اللي فيها دوك اللعيبات نوال حبيبتي هذه دايره 2400 درهم 48000 ريال هي 2400 درهم بيان 240 اورو 48000 ريال السلسله ديال الشوباغ غليظه لي بوندونتيف اوسي غلاد دونك فوالا بالنسبه للاخت اللي بغات تشوف لي براسلي اكس دونك هانتوما شوفوا معايا 13700 درهم هي 13700 درهم ب 1360 يورو اللي هي 13700 درهم 13700 درهم ب 1360 يورو فوالا مليون و74000 ريال هي 13700 درهم و ب 1360 يورو 13700 درهم كم دابا مرحبا بك شيماء هدى ما شيري مرحبا الف مرحبا نورتينا وشرفتينا الزين دونك فوالا 13700 درهم ب 1360 يورو مليون و74000 ريال دونك فوالا 13700 درهم ب 1360 يورو اللي هي 1370 اورو دونك فوالا 13700 درهم ديال اكس بون ما تنساوش عافاكم تبارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف دونك كيف قلت بالنسبه لهادي كتبقى لكم 15000 درهم هي مليون ونص لا باغ 5700 درهم هي 5700 درهم بيان 560 يورو 114000 ريال هانتوما 5700 درهم ديال الفيزا ديال الفروج الو بون باردون 5700 درهم هي 570 اورو كاين هاد لو براسلي فوالا ديال لويزا تا هو ديال الفروج دونك كيبقى لكم هاد البراسلي ب 8500 درهم هي 190000 ريال 170000 ريال بيوتو اللي هي 8500 درهم و 1500 درهم ب 850 اورو هانتوما 8500 درهم هي 850 اورو اللي هي 170000 ريال 850 اورو اللي هي 8500 درهم و 1500 درهم ب 850 اورو باردون مدام علاوي وي ما شيري دير 8500 درهم 170000 ريال 170000 ريال هي 8500 درهم بالنسبه للبراسلي ديال لويزا هذا ديال 8500 درهم هي 1500 درهم و بيان 850 اورو اللي 850 اورو ديال لويزا لا باغ 5700 درهم هي 114000 ريال 5700 درهم بيان 560 يورو 5700 درهم بالنسبه للسنيسله كتبقى لكم 15000 درهم هي مليون ونص مليون ونص اللي هي 5000 بلوتو 15000 درهم اللي هي 1500 درهم و بيان 150 اورو بلوتو 15000 درهم و بيان 1500 اورو اللي هي 1500 اورو شي لا باغ خفيف خديجه واش ديال المارياج ولا كي داير لا باغ اللي بغيتي تشوفي مرحبا دونك كيف قلت كاين هاد لا باغ المارياج اللي لابسه لكم هنا ديال الفيس كيبقى لكم هذا ب 4100 درهم هي 82000 ريال فيه غير هاد الحجيره اللي كاينه هنا الوسط ثقيل وصحيح مدام علاوي جاكوار داير 4800 درهم هي 96000 ريال
4800 درهم bien 480 euros 480 euros اللي هي 96000 ريال 4800 درهم bien 480 euros 480 euros donc voilà 4800 درهم اللي هي 480 euros اللي هي 4800 درهم bien 480 euros donc voilà هانتي مدام علاوي بغيتي يكون خفيف بزاف خديجه قولي لي عافاك لو مونطون اللي ناس كون عرف شنو نوريك افيك بليزير ديجا عندنا بزاف ديال لي موديل دونك الا بغيتي تخلي حيت البارح في اللايف ديال البارح كان يعني غير عرفت فيه غير لي مارياج الا بغيتي دوزي الواتساب صيفطي لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا سناس خرجت لي في علقك سامي الله يجازيك نزاور يا غلي ما شغي هذه دايره 2400 درهم اللي هي 48000 ريال دونك فوالا بحال هذيك البراسلي اللي تحت اللويزه 20 كليف ال 20 كليف ديال 6500 درهم اللي هي 130000 ريال 6500 درهم بيان 650 اورو اللي هي 650 اورو اللي هي 6500 درهم بالنسبه لهاد البراسلي 20 كليف فيس كيبقى لكم 6000 درهم اللي هي 120000 ريال وما نساوش السريتله ديال الاودي اللي فيها لي 3 كولور كما كتشوفوا معايا دونك فوالا فهادي كتبقى لكم 13700 درهم هي 13700 درهم ب 1360 يورو 1,74,000 ريال هاد السريتله 1,74,000 ريال اللي هي 13700 درهم ب 1360 يورو 1370 اورو اللي هي 13700 درهم ديال اودي فيها 3 ديال لي براسلي دونك فوالا شي حاجه اللي كتجي حليلوه بزاف وزوينه حتى لو بري ديالها زعما تري ريزونابل دونك 13700 درهم فوالا فكيف قلت هانتوما 13700 درهم ب 1360 يورو 1370 اورو دونك فوالا 13700 درهم ب 1360 يورو دونك هانتوما كاين لا باك د مارياج كيبقى لكم ب 4100 درهم هي 82000 ريال 4100 درهم ب 420 يورو 410 اورو اللي هي 82000 ريال لا باك د مارياج كاين لا باك لي الوسط بغيت نشوفها مزيان عافاك مرحبا ما شيري هانتي حبيبتي السلسله ديال الشوبار كما كتشوفي والخريشات اللي فيها راهم كبار فيها دونك هانتوما 1 2 3 4 5 ديال الخريشات هنايا على شكل خميسه وهادي دونك فوالا كاينه حتى وحده اخرى لي موتيف ديالها جو بونس كبر من هادي دونك كتبقى لكم هادي 2400 درهم 2400 درهم هي 2400 درهم و بيان 240 اورو 2400 درهم اللي هي 48000 ريال دونك فوالا حبيبتي لاباس عليك لاباس الحمد لله فاتن الزهراء اللي خطيك ما شيري دونك فشوفوا معايا لا باغ اللي لابسه لكم الوسط كيبقى لكم 4300 درهم هي 4300 درهم دونك فوالا دونك فكما كتشوفوا معايا كيجي غزال بزاف فوالا دونك 4300 درهم هي 86000 ريال 4300 درهم بيان 430 اورو اللي 430 اورو اللي هي 86000 ريال 86000 ريال هي 4300 درهم واللي هي 430 اورو اللي هي 86000 ريال سا اختي صافا واش وصلوا ديالي عايشه كباري يا حبيبتي والله ما عرفت شنو هما بعدا حيت انا راه ما كنكونش في المحل نهار كامل ما زعما ما عارفه شنو طاري ولا شنو كاين انا بغيتها عافاك نزا حبيبتي مرحبا الا بغيتي دوزي غير الواتساب صيفطي لينا ميساج و فوالا وخلي لينا لي كوردوني ديالك سور واتساب في لو نيميرو دو تليفون كي ديجا ايبانغلي في لي كومونتير هكا غادي نصيفطو لك حتى للدار عندك افيك بليزير ديك الخاتم اللي لابسه الاخت الكريمه وحيت كالقمر كاين هذا اللي لابسه ديال المارياج 4100 درهم 4100 درهم و بيان 400 يورو اللي 410 اورو دونك فوالا و كاينه هاد لا باغ لي الوسط ديال 4300 درهم 4300 درهم و بيان 430 اورو 430 اورو دونك هانتوما جاوبي سهام حبيبتي ما شفت لو كومونتير ديالك سينو راني كنجاوب الماكسيموم بوسيبل ديال لي كومونتير اللي كنشوف دونك فوالا خديجه حبيبتي كيف قلت الا بغيتي صيفط لينا غير ميساج في واتساب ونوريوك كاع لي موديل اللي كاينين دونك فوالا فبالنسبه لهاد لي براسلي كاين هاد الاول ديال جاكوار كيبقى لكم هانتوما البنات تشوفوا معايا فوالا ب 4800 درهم 96000 ريال 4800 درهم بيان 480 اورو 480 اورو اللي 4800 درهم دونك فوالا
4800 dirhams bien 480 euros. دونك هاد لو براسلي اختي شي سلسله جات 50000. فهاد النزاره حبيبتي كاينين موجودين 2500 درهم. هذه اللي لابسه لكم دايره 2400 ما وصلوش 500 درهم 2500 دونك دايره غير 2400 درهم. اوريني خواتم ديال العروسه. السهام كاين هذا حبيبه داير 4100 درهم 4100 درهم بيان 400 يورو. وكاينين واحد اخرين الا بغيتي حيت ولا رجعي غير لو لايف ديال البارح راه حنا عرضنا كاع لي مارياج اللي عندنا في المحل. بون باردون ما عرفتيش كاع شنو طالب شنو فهمت. ما عرفتش قلت لي واش وصلوا ديالي قلت لها ما عرفتش شنو هما ديالك شنو هما حتى انا ما عرفتش. قول لها شنو هما قول لها قلت لها ما عرفتش دوزي عندي نسيت نقول لك شنو كاين انا ما عرفتش. سميتها عايشه واقيلا عايشه القباري الاخت ديالها دوموندات شي حاجه. دونك ولينا ناس اللي يكونوا خفاف شويه. حياتي حبيبتي موجودين حنا الاسري صافا لاباس عليك ميرسي بوغ لي كور ما شيري. دونك كيف قلت بالنسبه لسنيسلات قولي لي لو مونطون اللي يناسبك ونعرف شنو نوريك حيت كاينين من 800 درهم وانتي طالع حتى ل 15000 درهم حتى الماكتر. دونك فوالا داكشي زوين بالتوفيق. منيا ميرسي ما شيري. عيشه قباري لي اختك الزين حنا الاسري جيتي زوينه ويناتك حبيبتي اللي فنين خليك ليلي. عليكم السلام ورحمه الله وجدا مرضيت مهمتها بصح وصلوا. عيش انا عاد فهمت دابا عاد شرحت لي البنيته راهم وصلوا هما جاو عندنا ليلى اختك حبيبتي ميرسي. غورميت ديال العنق دونك ديال الرادكو. بالنسبه للغورميت ديال الرادكو كاينه وحده جو بونس دايره 5800 درهم. دونك فوالا ربي يخليك شكري خويا ليلى اختك غورميت العنق ديال الرادكو. انا نوريها لك دابا غورميت ديال الرادكو بقيه حداك. دونك هانتوما دونك داكشي عندك كيحمق. ربي يخليك سهام الما شيري ميرسي قطوطه خليك لي ليمون يا حبيبتي. ديك السلسله خديجه الهان انت حبيبه ديالي ها هي هادي. سينو عرفتي شو انا غنزيد نوريك كاع دوطخ موديل. فوالا غنوريك وحده اخرى بحال هادي اللي انا لابسه بغيتي تشوفيها عن قرب. ها هي دي محيده كاع هانتي شفتي فيها 5 ديال لي موتيف بحال هادي تقريبا اللي لابسه ليكم هنا. لو ميم بري 2400 درهم. السلسله ديال الشوبار ها نتوما السلسله ديال الشوبار غليظه وهادو هما لي موتيف اللي فيها. ميرسي خويا لختك نزهر يغلي شحال د الوقت باش توصل لي حبيبتي ميم با 24 اور كتديري لا كوموند هاد النهار كنصيفطوها ليك غدا كتوصلك لو لوندومين. فوالا باغ اكزومبل شنو هاد النهار لو ديمونش درتي لا كوموند ديالك لو ديمونش كنصيفطوها ليك لاندي صباح كتوصلك ميركودي بلوتو ماردي كتوصلك ماردي. هذيك زوينه وي حبيبتي هذه كتجي غزاله بزاف. دونك فوالا فكتبقى لكم حيت كنتحرك كتقلب. دونك هذه كتبقى لكم 2400 درهم 2400 درهم. ميرسي جو فوزون بري حبيبتي اهلا بزين خليك لي جرح الماضي صافا لاباس عليك. خاتم ديال الفيزا شحال حنا الاسري حبيبتي داير هذا 5700 درهم 114000 ريال 5700 درهم بين 560 اورو 570 اورو. فوالا 5700 درهم مزيان. شحال دابا الجرام يخليك لي نور الهدى حبيبتي 360 درهم خامه مخدوم ما والو. دونك فوالا انا بغيت دونك بالنسبه لهاد السنيسله دايره 2400 درهم هي 2400 درهم. فوالا عندك هادشي زوين تبارك الله. الله يبارك فيك ما شيري ميرسي. مساء النور اميره لورافي صافا ما شيري لاباس عليك كلشي على خير. مساء النور اش اخبارك عندكم شي حراره في طنجه بارده شويه البحر والو حبيبتي بصحتكم وراحتكم سعداتكم نتوما بعدا عندكم البحر كيرد لكم شي بريده كامله شي حنا واحد الصاد ما نقولش لكم وما كاين لا بحر لا والو ما يمكنليش يدوز عليا النهار وما نشوفش ديك العوينات. خليك لي حبيبتي لي اختك سام في بليزير والله العظيم. وما تنسيش بارطاجي معاك لو لايف الماكسيموم بوسيبل في كاع لي جروب اللي عندك في كاع البلايص بارطاجي معاك اللايف حبيبتي. وفوالا نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور باش هكذا يطلع اللايف. دونك فين كاينه حبيبه بون حنا كاينين في شارع الوفاء حين نرجستر قصروا في مدينه فاس مي كنديروا لا ليفرزون بارتو او ماروك. لولو ما شيري صافا لاباس عليك فين هاد الغبور زيونات مساء الخير حبيبتي.
عافاك فين خديجه حبيبتي؟ المحل فين كيسكن ماشي انا. المحل حبيبتي كيمشي على وفاء حين نرجس تقصروا في مدينه فاس. مي الا كنتي زعما قريبه غير في النواحي ديال فاس ولا فاس نيس كتصيفط لينا ميساج كنصيفطوا ليك لوكاليزاسيون كتجيبك حتى للمحل عندنا. سينو فوالا Lina Zenda, mashallah, ma belle, tu peux me dire si vous envoyez en étranger? Merci, c'est bien dommage Lina, ma chérie, on n'envoie pas l'or du Maroc, c'est juste les villes du Maroc. Ça coûte trop cher, un livrer ou l'étranger, du coup, quand tu as l'adresse quelqu'un de la famille, ديالكم هنايا في المغرب كنصيفطوا لهم لا كوموند ديالك ابخي هما كيوليو يصيفطوها لك. سينون الا جيتي المغرب كتلقاي لا كوموند ديالك كتسناك. دونك فوالا سلام كي دايره لاباس عليك دير النهار تما زوين الحمد لله غير هو شويه ديال الصهد وصافي. Donc voilà, n'hésitez pas à partager le live le maximum possible s'il vous plaît, bien sûr il y a Brésil. Donc بالنسبة للسلسلة اللي لابسة لكم هاد اللبس دايرة 15000 درهم 15000 درهم ب 1500 اورو. لا باغ 5700 درهم اللي 114000 ريال. و لو براسلي 8500 درهم اللي هي 8500 درهم ou bien 850 اورو. سلام كي دايره لاباس؟ فوالا انا اكادير خديجه حبيبتي نصيفطوا لك الاكادير كيف قلت كنصيفطوا من طنجة حتى للكويره فين ما كنتي. انا غنطلبها اليوم داكور نزها ما شيري حبيبتي راه ستوك ليميتي. دونك n'hésitez pas de poser toutes vos questions en privé et bien sûr n'hésitez pas de commander plutôt dès maintenant باش هكذا غادي تبقى ريزيرفي ليك. et bien sûr je confirme معنا بلادريس ديالك لو نون لو برينون يعني لي كوردوني ديالك ou bien كاع لي انفورماسيون ديالك. بهذه الطريقه هذه كتبقى ريزيرفي ليك حيتاش كيف قلت لو ستوك ليميتي ماشي ليميتي لو ستوك ليميتي. دونك راه ما بقاو فيها غير كيلك موديل ماشي بزاف جو بونس شي 3 ديال السنسلات. دونك عافاكم الناس حاولوا ما امكن اللي بغات هاد السنسله ديال الخريشات تكومونديها دي اوجوردي موجوده دائما في اللايف ديالك. خليك لي لو جو سي حبيبتي ولي لا يخطيك عليا. خديجه سلام مرحبا جي عندنا الشمال مرحبا بك والف مرحبا الله يبارك فيك حبيبتي الله يكبر بك ميرسي بوكو ما شيري. ياسين توانق ديال كل نهار خارجين شحال هادي ما عرفتش كي دايرين لي بوك اللي بغيتي مي دوز غير الواتساب صيفط لينا ميساج و بيان حدد ليا غير لو مونطون لي ناس باش نعرف شنو نوريك حيت عندنا بزاف ديال لي موديل. دونك خاصني ندير لكم لايف برعايه لي بوك باش نوريك كلشي. سينو نقدر نعرض لكم لي بوك بون مازال ما شفنا شنو غنعرض لكم ولكن غير باش تهنا دوز الواتساب صيفط لينا ميساج نوريوك كاع لي موديل. دونك بالنسبه لهاد لي بوك اللي ديجا لابسه لكم انا هنا ديال ال11 حاجه حطاريه شي حاجه يا سلام البنات في لو فيغ رويال بيرسونيلمون راه كنموت على شي حاجه ديال التخرام شي حاجه بلديه ويكون داخل فيها لو فيغ كتجي تري شيك تري سامباتيك. دونك فهاد لي بوك اللي كيبقاو لكم 4600 درهم هي 92000 ريال 4600 درهم هي 460 اورو. دوما جو سوي الجيريان جو كوني با بيرسون او ماروك ميرسي كوميم لينا زندلا. دونك غادي تشرفينا بالزياره ديالك للمغرب وغادي ديريها حجه وزياره. الى يوم هذا المنبر كنحيي كاع الجزائريين اللي ديما كيتبعونا وما تنسيش تبارطاجي اللايف في لي جروب الجيريان عندك. دونك فوالا فبالنسبه لي بوك كيف قلت كيبقاو ب 4600 درهم هي 92000 ريال و بيان 460 اورو هي 460 اورو 92000 ريال. دونك فوالا 92000 ريال بالنسبه لهاد لي بوكل. دونك غندوز نوريكم هاد لي باغ البنات اللي لابسه لكم هنا. كاين لا باغ كلو داير 1800 درهم 1800 درهم هي 36000 ريال 1800 درهم هي 180 اورو اللي هي 36000 ريال 1800 درهم. دونك فوالا 1800 انا على اللايف حنا العسري اياه اختي اياه فقصيني بصحتك وراحتك حبيبه ديالي الصحه وراحه. امياني صافا لاباس عليك الحمد لله. اميره نورابي كذلك الله يعطيك الصحه حبيبتي بخي ديال السنسله اللي صغيره بشرى حبيبتي ما كايناش شي سنسله صغيره فهاد اللي لابسه هادي راها تبارك الله غليظه ودي حس ديال الشوبه باينه وكتجي عاطيه للعين في العنيقه وكتبقى لكم ب 2400 درهم اللي هي 48000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو اللي هي 48000 ريال. دونك فبالنسبه لها باك كلو داير 1800 درهم مع لا غورميت كلو اوسي. فلا غورميت كلو دايره 3200 درهم ما قصدتش اوسي زعما حتى هي دايره 1800 درهم مي زا كوت 3200 درهم 64000 ريال هي 3200 درهم. لا باك كلو داير 1800 درهم 36000 ريال هي 1800 درهم بيان 180 اورو 180 اورو. فوالا بالنسبه لباك بنانا كيبقى لكم ب 3000 درهم وبيان 300 اورو اللي هي 60000 ريال. ما فهمتش خديجه شنو قصتي. دونك هاد لاباك داير 3000 درهم هي 3000 درهم واللي هي 60000 ريال 3000 درهم
ou bien 300 euros اللي هي 60000 ريال بالنسبه لهاد لا باك ديال البنانه مع لا غورميت ديالو اوسي. دونك لا غورميت بنانه كتبقى ليكم 3300 درهم هي 66000 ريال. 3000 انا بغيت دونك فوالا 3300 درهم بالنسبه للغورميت ديال البنانه. كاينه هاد لا غورميت اللي لابسه ليكم في الاولى كاع دايره 1200 درهم هي 24000 ريال 1200 درهم بيان 120 اورو 120 اورو. كاينه هاد لا غورميت حصيره فيها هاد لي 3 تريونغل سلام زين راكي ديما منوره ربي يخليك رزان الوفي ميرسي. دونك هاد لا غورميت اللي فيها هاد لي 3 الو تريونغل دونك وجهي على رجليك ولا 3200 درهم. فين ما نسيتي جبتي لي ما نعرف لك انت خويا على رجليك نتعرضوا لك. هذا غورميت اللي فيها ها؟ 3 ديال الماكلات جبتيها لي لاباج شوفيها سيرتو كيسا واو. اجي مرحبا بك عندنا في اسبانيا حنا العسري حبيبتي. بون حتى نتوما واقيلا جو بونس عندكم صاد بزاف تما حتى ماما راه حداكم تما راه مبرده ما حسيت انا اللي كنتشوفات بس. سلام زين راكي ديما منوره الله يكبر بك ميرسي بوكو. دونك بالنسبه لهاد لا غورميت شوفوا معايا فيها هاد لي بول دايره 4200 درهم هي 84000 ريال 4200 درهم ب 420 كلشي اورو. على حسابي منين توصل الفاس كلشي 4800 درهم هذه كتبقى لكم 4800 درهم هي 96000 ريال 4800 درهم ب 480 اورو. منين ما فهمتش خديجه حبيبتي نجاوب جود منين شنو معنى ما فهمتش جود واش ديال لونجلي ولا شي حاجه اخرى وهذيك منين ما فهمتش. جولد قالت لك واش جولد هي واش دابا لا قالت لك جود منين ما فهمتش داكشي زوين وربي يخليك ميرسي. دونك حبيبتي سهام المليح ثمنه باهين راجي معروفه بلا ما نحتاج عاوتاني نبقى ندخل لكم في لي ديتاي. الحاجه اللي كتكون لا كاليتي ديالها زوينه راه اوتوماتيكمون كيكون لو بري ديالها. ما يمكنش تاخدي شي حاجه زوينه الموديل ديالها زوين الخدمه ديالها زوينه الذهب ديالها 750 ما ناقصش مليم شي حاجه دو توب وتاخديها بثمن رخيص راه غير باللوجيك ما يمكنش. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لا غورميت كتبقى لكم شوفوا معايا 4200 درهم 84000 ريال. كاينه هذه اللي على شكل بزيم ربي يخليك الى سخون باس ادرار اجاد ميرسي دايوغ بوغ البارطاج وتحياتي للناس ديال الفنيدق ديجا كنمشي ليه بزاف غزال تبارك الله والجو والجو تما غزال بزاف. دونك بصحتكم وراحتكم كاع الناس اللي كيتبحروا ويتفرجوا في اللايف ديالي. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لا غورميت اللي كتشوفوا معايا هنا دايره 7800 درهم 7800 درهم هي 780 اورو. دونك فوالا 159 الف ريال اللي هي 7800 درهم بيان 780 اورو اللي هي 780 اورو اللي هي 159 الف ريال 159 الف ريال. اختي انا بنت جلست قلت لك اليوم بلتينا هاد المره وهنا فين كتمشي هابطين وي زعما بغيتي غير دي بوكل هكا قولي لي عافاك غير الثمن اللي يناسبك وانا نوريهم لك حبيبتي ما عنديش مشكل رجوه. خلي لي غير في كومونتير لو بري اللي يناسبك ونوريك لي بوكل عندنا كاع لي بوكل اللي زعما تبغي. دونك فبالنسبه لهذه البزيم دايره 7800 درهم 156 الف ريال. كاينه هذه خريشات دونك كتبقى لكم 3300 درهم 166 الف ريال 3300 درهم بيان 330 اورو 69 الف ريال. كاينه هذه 8000 درهم هي 160 الف ريال 8000 درهم بيان 800 اورو 8000 درهم. و بيان سور هاد لا ديرنيير شوفوا معايا البنات مون كود كور في لي غورميت بون باردون الخدمه ديالها هي البنات شي حاجه دو توب. الخدمه ديال لاتوليي ديالنا ديال لا بيجوتري ديالنا غورميت يعني خدمه ديالنا شوفوا معايا التخرام بيان النقش اللي فيها كي داير شي حاجه دو توب فريمون البنات. هذه دايوغ راه ديال يعني ديال جنات ياك جنات جو بونس راه كتشوف معنا لو لايف جنات هذه هي لا غورميت ديالك انا لبستها ليك في اللايف حيت فريمون حمقتني ما قدرتش كيقول لي ياسين شوفي راه ديال جنات كنقول لهم معليش غير خليني نلبسها حيت فريمون جات فنه البارح في الليل غير سالاها المعلم فريمون حمقاتني قلت لهم طلعت فنه بزاف. شوفوا معايا
ذهب ديال 750 ما ناقصش مليم، احمر اللويزه ديال 21 كاره غير باش تكونوا عارفين. بون طلعات خطيره البنات فريمون دي توب. شوف واحد لا فينيسيون فيها تري رافيني. ها نتوما هنايا كاين الفيرموار ديالها ما بينش كاع واش فيموار، دونك شي حاجه دي توب فين هادشي في شارع الوفاء حين نرجع تقصروا في مدينه فاس. اوكي زين شكرا مرحبا. دونك فوالا فهادي كتبقى لكم. دونك هاد الكورميت ديال الجنات كتبقى البنات بون فوالا 15000 درهم هي 15000 درهم 15000 درهم اللي هي 1500 اورو او بيان 15000 درهم. دونك فوالا 15000 درهم اللي هي 15000 درهم او بيان 1500 اورو فوالا. دونك كيما كتشوفوا معايا 15000 درهم بالنسبه لهاد الكورميت صحيحه وثقيله فريمون شي حاجه اللي فنه بزاف الناس دو توب وكتبقى لكم 15000 درهم. ايمان الدغمي مرحبا بك ما شيري ايمان. دونك عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل وانتم كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور. بالنسبه للاخت اللي بغات تشوف السلسله ديال رادكو ها نتوما كاينه هادي كتبقى لكم 5800 درهم 116000 ريال 116000 ريال هي 5800 درهم. دونك فوالا 15800 درهم هي 1500 اورو ou bien 150 اورو اللي هي بلوتو 580 اورو 580 اورو اللي هي 5800 درهم 5800 درهم بيان 580 اورو 116000 ريال. دونك فوالا 116000 ريال اللي هي 5800 درهم اللي هي 580 اورو. Voilà, Loulou, merci Anas, merci pour le partage et les cœurs aussi. Donc, elle dit voilà, 5800 درهم هي 580 اورو. دونك فوالا بالنسبه لابايكلو كيف قلت كيبقى لكم شحال سلسله ياسين هذه دايره 2400 درهم 140000 ريال 2400 درهم بين 240 اورو اللي 240 اورو اللي هي 2400 درهم 2400 درهم بين 240 اورو. عطيني قراعتك. دونك فوالا فبالنسبه عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادو وما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل باش هكذا كلشي يقدر يشوف معنا لو لايف. بون باردون بون شوفوا معايا البنات غادي نوريكم سنيسلات اللي مزيونين بزاف. دونك كاينه هذه ديال الشوبار مع بوندونتيف ديال لي بول دايره 2200 درهم هي 44000 ريال 2200 درهم بيان 220 اورو اللي هي 220 اورو اللي هي 44000 ريال. دونك فوالا بالنسبه لهاد لاشين بوندونتيف كتبقى لكم 2200 درهم هي 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو اللي هي 44000 ريال. دونك هانتوما سنيسلا ديال شوبار بوندونتيف ديال لي بول. دونك فوالا 2200 درهم هي 44000 ريال 2200 درهم بيان 220 اورو. كاينه هاد السنيسله اوسي هانتوما كتبقى لكم 2400 درهم هي 2400 درهم بيان 240 اورو 240 اورو اللي هي 48000 ريال 2400 درهم بيان 240 اورو 48000 ريال. دونك فوالا 2400 درهم بيان 240 اورو 240 اورو اللي هي 48000 ريال. سلسله ديال الكورميت اللي كتجي حليلوه بزاف تري شيك و بوندونتيف ديالها هو هذا كيبقى لكم ب 2400 درهم بيان 240 اورو. اسمعي الماما ما غنجاوبكش في عندها بلي بلوك. دونك كاين هاد السنيسله شوفوا معايا كتبقى لكم هادي ب 3000 درهم هي 60000 ريال 3000 درهم بيان 300 اورو. دونك فوالا 60000 ريال. السلسله ديال الكورميت اوسي طويله الناس هذا هو الطول ديالها. بون باش تعرفوا كاع لي ديتاي سكي كونسيرن لي بيجو لي كنوريكم ou bien les articles كتدوزو الواتساب. دونك n'hésitez pas de poser toutes vos questions en privé sur le numéro de téléphone qui est déjà épinglé في les commentaires 06 61 72 24 79. دونك فوالا كنقولوا لكم مثلا السلسله شحال فيها في الطول في بغيتو حتى لو بوا دياميتراج بون كاع لي ديتاي سور واتساب بيان سور. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لاشين بوندونتيف دايره 3000 درهم بيان 300 اورو. دونك فوالا 300 اورو اللي هي 3000 درهم واللي هي 160000 ريال
160 ألف ريال هي 3000 درهم ou bien 300 اورو. دونك فوالا كاينه هاد السنيسله هانتوما شوفوا معايا على شكل فيس، كتبقى لكم هادي ب 4200 درهم 4200 درهم ou bien 420 اورو 420 اورو اللي هي 4200 درهم 4200 درهم ou bien 420 اورو 420 اورو اللي هي دونك فوالا 84000 ريال 4200 درهم ou bien 420 اورو 420 اورو اللي هي 4200 درهم 4200 درهم ou bien 420 اورو 420 اورو اللي هي 4200 درهم. بالنسبه لهاد السنيسله بالبوندونتيف ديالها سلسله ديال غورميت بون باردون هدى سليم هابي بلوك وي ما شيري عرفتي راه ما كاينلاش اصلا نجاوب اللهم بلوك بري دو كولي سي فو بلي. بون بالنسبه لهذه اللي لابسه لكم هنا ساكوت 17000 درهم 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال 17000 درهم ou bien 1700 اورو اللي هي 1700 اورو اللي هي 1,140,000 ريال. دونك فوالا 1,140,000 ريال بالنسبه لهاد السنيسله 17000 درهم ou bien 1700 اورو. نسرين حبيبتي ديجا كنعرض لكم غير خليكي معايا وغادي تشوفي 4200 هذه دايره 4200 درهم هي 420 اورو. فوالا وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. دونك هانتوما 84000 ريال هي 4200 درهم بيان 420 اورو. كاين هاد السنيسله 1900 درهم 1900 درهم ou bien 180 euro 190 اورو 38000 ريال هي 1900 درهم 1900 درهم ou bien 180 اورو. مرحبا ما جات لا قهوه ولا تشربي شي حاجه 1900 درهم هي 1900 درهم ou bien 180 euro 190 اورو 38000 ريال هي 1900 درهم ou bien 180 euro اللي هي 190 اورو 38000 ريال. فوالا 1900 درهم هي 38000 ريال 1900 درهم ou bien 180 euro اللي هي 190 اورو 38000 ريال. دونك فوالا فشوفوا معايا 1900 درهم 1900 درهم بيان 180 اورو 190 اورو. ايوا انا هادو هما اللي عندي اللي عارف على الاخر اللي هضرت عليه البنت راه بحال هادو. دونك فوالا فكما كتشوفوا معايا الصوالح العصير الصابون خصهم يتصوبوا هذاك ياك ما كديرهمش هذاك 1900 درهم اللي هي 1900 درهم ou bien 180 euro 190 اورو اللي هي 38000 ريال 1900 درهم ou bien 180 euro 190 اورو 38000 ريال. ما يوقع لهم انا نوريك كي ديري تحلي وتسديه ما تبقاش هذا اللي فات يا بك 1900 درهم شوف 38000 ريال 1900 درهم بيان 180 اورو. كيبقاو يديروا لهم هذا فوالا فات عندي كاينه هاد هادو هما اللي عندي سنيسلة. ديك النورمال اللي هضرت لا عليه اللي وراتك دابا اللي وريتيني دابا ما عنديش اختي هذا دونك كاين هاد السنيسله ديالها 1500 درهم 1500 درهم ou bien 150 اورو اللي هي 150 اورو 1500 درهم شي واحد السيمانه تجيب قهوه شحال كاين السبت 1500 درهم. 14000 ريال باش كاتي دونك فوالا فيها هاد الحجيره 1500 درهم هي 1500 درهم بيان 150 اورو. هذاك السوق صور 1500 درهم هي 30000 ريال 1500 درهم بيان 150 اورو. ما تعرفيش هانتي الشيء هذا فوالا 30000 ريال 1500 درهم كي لقيتي الكيلو على هادي 1500 درهم 30000 ريال 1500 درهم بيان 150 اورو. الدار
فهميني. لا كان بغيت نعس وليت فرج وتخطات الدنيا ما عرفتش شويه تسمي على هادشي. كاين هاد تصاوب لي هذا السنيسلا نصاوبو لك. 2800 درهم 2800 درهم بيان 280 اورو. داكشي علاش عيطاتك باش عاونيني فيه نصاوبو لك. علي زدان هادو دايرين 13700 درهم 13700 درهم 2360 ديو 13700 درهم. دونك فوالا هادو 13700 درهم هي 1,074,000 ريال. 1,074,000 ريال هي 13700 درهم. 3 بيون 13700 درهم بيان 1360 يورو 1370 اورو. 4,074,000 ريال بالنسبه لهاد اللي شريت لا ديال الاودي. دونك شوفوا معايا هاد السنيسله بحال شكل كلو دايره 2800 درهم 56,000 ريال. 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56,000 ريال. وحدهم 2800 درهم اللي هي 2800 درهم بيان 280 اورو. لا نعطيهم لك دابا لا بغيتي ماشي مشكل. دونك فوالا 2800 درهم اللي هي خوتي ديالنا دونك هانتوما شنو هي 2800 درهم. 76 نو هكا هي هانتي 76,000 ريال. 59,000 ريال. لولو حبيبتي لاكل مريم الطاهري ماشي غير هذا اللي فيه هنايا الجاكوار هي عين شدك كيبقى لكم. دونك فوالا شنو قلتي دابا 4800 درهم هي 4800 درهم هي 480 اورو 480 اورو. نعطيه العربون اللي صاوبوا لي 96,000 ريال. دونك كاينه هاد السنيسله 1400 درهم. 1400 درهم هي 1400 درهم. دونك فوالا 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو. هانتوما 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو. 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو 28,000 ريال. فان كليف وفيس الفان كليف داير 6500 درهم 30,000 ريال. دونك فوالا 130,000 ريال هي 6500 درهم بالنسبه للفان كليف. 6500 درهم بيان 650 اورو 6500 درهم 130,000 ريال. فوالا 130,000 ريال اللي هي 6500 درهم. 6500 درهم بيان 650 اورو. الفيس كيبقى لكم 6000 درهم هي 120,000 ريال. 6000 درهم اللي هي 120,000 ريال هي 6000 درهم بيان 600 اورو. دونك فوالا بالنسبه لهاد السنيسله دايره 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو 28,000 ريال. كاين هاد السنيسله دايره 1700 درهم 34,000 ريال. نقول زعما نسالك ديك الليله شحال ديالها كيدير في العشاء. شحال كيدير دونك هاد السنيسله 1700 درهم. الحسين شنو دير 1700 درهم هي 34,000 ريال. ما عنديش مشكل خصني تبقى تقول لي شوفها هي الاولى دونك هانتوما 1700 درهم هي 34,000 ريال. 1700 درهم بيان 160 يورو اللي هي 34,000 ريال. كاينه هاد السنيسله هانتوما 2400 درهم 2400 درهم بيان 240 اورو. 2400 درهم اللي هي 48,000 ريال. 10,000 درهم 2400 درهم اللي هي 48,000 ريال. 2400 درهم اللي هي 48,000 ريال. هذا هو الكبير تمشي الصغير. شحال هذا 2400 درهم ou bien 200
انا طلبتها شكرا حبيبتي. بصحه وراحه دافونس نزهه ما شيري، بصحه وراحه. دونك بالنسبه لهاد السنيسله 2400 درهم. مليون و 8000 ريال غيبقى حتى هو 10000 ريال. لا هي عندك هذا هي العبار ديالك. كاينه هاد السنيسله هادي عبار دايره 1700 درهم 34000 ريال. شي بوليساج دوز له غير شي بوليساج 1700 درهم 34000 ريال. داجي حيدوا لك هادشي هذا 1700 درهم بيان 160 يورو 170 اورو. كيمحيد هادشي بوليساج يكون المسوح هذا غير النقيش. غزلان مرحبا بك ما شيري. لا ساهل كيطلع لك شي دونك هانتوما يدوزوها في الشتاء غيطير في باش الشتاء يدوز عليه بالشتا ما كيبقاش. كيولي الناس 34000 ريال. لا تنقص يعني الحين ياك كاينه 1400 درهم. هاد السنيسله فيها يو اند مي. صح دونك فوالا عاصي مم. بلا ما تسديه. 1400 درهم هي 28000 ريال. غزلان هذا داير 4100 درهم 82000 ريال. هذا 86000 ريال وهذا 1800 درهم 36000 ريال. وهاد لاباك داير 3000 درهم 60000 ريال. الكاليتي الجوده ديال الذهب 1400 درهم هي 1400 درهم بيان 140 اورو. كاين اللي نقص لك ويعطيك ولكن نهار اللي بغيت تبيع واحد 1300 درهم 26000 ريال. استرد الله يسولك انا 1300 درهم 1300 درهم بيان 130 اورو. هو الدوال واش اللي فرا الاخيره كاينه كاينه هاد السنيسله ديال غورميت رقيقه دايره 1300 درهم شفت ولكن كيتصور كوموند صاحبي 26000 ريال. لا لا نجيب له العربون غدا وخدمه شنو لا ما جابوهمش جايب غير هذا. انا قلت لك عندي فوالا. فهمتي كون خدمتو ماش نخسر عليك. سلمان خان راه كتمشي بوحدها انا ما غندوش ابقى انا مخبيه الحنه. الله يخليك ليا حبيبه يا اختي ما عرفتش علاش عزاز عليا مجوهرات ديال السيربون. انا اصلا حيت هو صح باهجه بالحسن ربي يخليك ما شيري لي يخطيك. بالنسبه وي هذاك لو موديل زوين انا كيعجبني راه دازو سنيسلات ديال الفيعه الا تعقلي عليها ديال سيربون اونصامبل كانوا ربي يخليك وجدان مرضيت المهم الله يرضي عليك. غزلان بين لا باك الويزان 5700 درهم 114000 ريال. وتخدم لنا الاخر باش تجي 5700 درهم هي 114000 ريال. 114000 ريال هي 5700 درهم. انت اللي سمحي لنا خليناك بزاف. مرت سفيان ما شيري مرحبا بك. هي تقدر تعاود نخدمو ونطلعو لا ماشي مشكل تجي في هادشي. كاينه هاد السنيسله دايره 1000 درهم هي 20000 ريال. 114 قلتي لي 114 قسما بالله لا عطاتني السيده 1000 140 درهم هي 20000 ريال. مليون قلتي لي 14 عطاتني مليون و40 فيه راه مكتوبه تما فيه عطاتني مليون و40 ورديت لها 1000 درهم هي 20000 ريال. المهم اللي غادي تخدمو انت غادي تشوف الجرامات اللي فيه 14000 فوالا 1000 درهم هي 20000 ريال. 1000 درهم بيان 100 اورو. حيت هي كنت فهمت معاها ب 140 طلع خفيف رديت لها فلوس دابا انا عارف كي كيطلع الله يسهل ربي اللي كيعلم 1000 درهم هي 20000 ريال. راه ربي اللي شاد بدات شادي عليا انت هاد البنيته غديهم القيامه ونقول لك الله كاينه سبحانه هاد السنيسله داك السيده 26000 ديالها 2800 درهم هي 150000 ريال. 2800 درهم ولا انا غير تعرف السيمانه كاع يكون 280 اورو 280 اورو اللي هي 150000 ريال. 2800 درهم هي 150000 ريال 280 اورو. ما ما 2800 درهم هي 150000 ريال. 2800 درهم bien 280 اورو. لويزات واش تمنى كاينه هاد السنيسله 2000
و700 درهم 154,000 ريال. 2700 درهم بين 260 يورو 270 اورو 54,000 ريال. 2700 درهم. الو 2700 درهم بين 260 يورو 270 اورو 54,000 ريال. راك مازال زيد خرجت شحال ثمنها؟ هادي 2400 درهم 48,000 ريال. 2400 درهم بين 240 اورو. واصل شي دابا ربي يخليك ميرسي. كاينه هاد السنيسله 3100 درهم 162,000 ريال. لا مازال 3100 درهم 162,000 ريال. 3100 درهم بين 300 يورو. ايوا صافي 310 اورو اللي هي 3100 درهم. صافي سالا الهضره انا كنتسمى كنسال الصوير راه كنتسمى كنصولي. كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا دايره 3100 درهم 162,000 ريال. 3100 درهم 3100 درهم هي 310 اورو 62,000 ريال. دونك هانتوما 3100 درهم. عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل و نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا اللايف. دونك هاد سنيسلا دايره 3100 درهم 162,000 ريال. فيها هاد لو سيركل فوزت منو تيتان فيني. دونك فوالا 3100 درهم بين 300 يورو 310 اورو اللي 62,000 ريال. شنو هادي دابا واش غتسمع فينا الامور ولا كاينه هادي فيها هاد الريشه دايره 1900 درهم 1900 درهم بين 180 يورو 190 اورو. سلام حبوبه. سلام شحال لويز سلسله لويز الخاتم. مرحبا بك جهاد ما شيري صافا لاباس عليك؟ جيسبر تكوني بخير وعلى خير. بون ما تنساش بارطاجي معاك لو لايف حيت اللايف ديال النهار ما تخرجش معايا بزاف ديال البنيتات وانتي وحده منهم. دونك بالنسبه للفيزا كاينه هادي سنيسله كاين لاباك البراسلي. بالنسبه للاباك حبيبتي بغيتي لاباك والبراسلي وكاين حتى الكورمات. واخويا اليوم تسيل عليها صافي. بالنسبه للاباك داير 5700 درهم 114,000 ريال. 5700 درهم بين 560 يورو 570 اورو 114,000 ريال. 5700 درهم 114,000 ريال. 5700 درهم هذا ديال لويزا براسلي 8500 درهم هي 170,000 ريال. 8500 درهم هي 850 اورو. 70,000 ريال هي 8500 درهم. دونك فوالا 8500 درهم بيان 850 اورو اللي هي 850 اورو. هو الفيلا مع جنوب البحر وانت الدار هنا والدار لهنا. بالنسبه لهاد السنيسله انا خويا نضرب تما انا كامل. انا ما كنتش متبعكم شحال هذيك وتبعتكم حتى انا راني بحالكم. راني هاد 9300 درهم 9300 درهم بيان 930 اورو اللي هي 930 اورو. اللي ولاد عائله الطيبين فوالا 9300 درهم 186,000 ريال. 9300 درهم بيان 930 اورو. جنات حبيبتي مرحبا بك. شوفي لا كورمات ديالك كي طلعت كتحمق. عرفتي راه قبيله كيقول لي السيدرا ديال جنات ما تلبسيش ولا كنقول والو حمقاتني اللبسه. انا عاد صيفطو انا الشنزه قبل منك جنات حيت فريمون حمقاتني. جات فنه. شوفي الخدمه ديالها كي دايره. شوفي الدبل الاحمر. شوفي 750 ما ناقصش ميليم. فريمون جات كتحمق والله العظيم. شوفي على فينيسيون فيها. هذا راه الفيموار ديالها من هنا وشوفي ما باين كاع واش فيموار. شوفي النقيشات اللي فيها على شكل وريضات فنه غزاله بصحتك يا جنات والله العظيم. وبيان سور الداب ديال 18 كيف قلت الاحمر واللويزه ديال 21 كاره يعني بدون مناقشه. دونك شي حاجه فنه والله العظيم. السموحه حتى جنات سبقتك. دونك فوالا عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. دونك كاينه هاد السنيسله فوالا
بصح ما كانش خصو يحل، خصو يقول له هذه باردون. 3300 درهم هي 66000 ريال. جهاد حبيبتي تحت ب 15000 درهم. مليون ونص. وي مليون ونص هذه 15000 درهم. 15000 درهم و bien 1500 اورو. 15000 درهم مليون ونص. هاد السنيسله دايره 3300 درهم هي 66000 ريال. ديال الرافينيتي 3300 درهم ou bien 330 اورو. بشرى وليد دوزي الواتساب حبيبتي. ام صفاء البغاسلي لويزا داير 8500 درهم 170000 ريال. دونك هانتوما 3300 درهم هي 330 اورو 66000 ريال. صافا خويا انا مشيت. كاينه هاد السنيسله 2800 درهم 2800 درهم بين 280 اورو. بدات تفهم غادي ندوز خدام نمشي نتلاقى السيد، انا غادي نتلاقى السيد مرة في الليل كنقول له 2800 درهم 56000 ريال. صافي الا بغيتي نتلاقاو كاع مجموعين نتلاقاو باش نقولو شوف ريت لي الاخر. 2800 درهم هي 56000 ريال. 2800 درهم بين 280 اورو 280 اورو. 56000 ريال. مرحبا بك مهبوط ماماها. كاينه هادي كتبقى لكم 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم و bien 100 اورو. امين عزيز اخويا 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم و bien 100 اورو. 1000 درهم لي 20000 ريال 1000 درهم و bien 100 اورو. حفصة الفطري الجرام ديال 370 درهم ما يخام يعني ما مخدوم ما والو. 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم و bien 100 اورو. كتجبد الحوايج نتاعك الفلوس كتحطهم كتحسبهم. 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم و bien 100 اورو. هذاك الضاش خليه دابا راه دخلنا في القرش غادي نخدمو في المعسل. انا ما عرفتش بشحال الباب ديالك كيف قلت حفصة 370 درهم ميخام. كاين هاد السنيسله دايره 1400 درهم 28000 ريال 1400 درهم بين 140 اورو. 28000 ريال 1400 درهم بين 140 اورو اللي هي 28000 ريال. 1400 درهم 1400 درهم بين 140 اورو. 28000 ريال هي 1400 درهم 1400 درهم. حنا انا وياك معرفة المسخص 1400 درهم. مهبوط ماما حبيبتي كاين في شارع الوفاء حين نرجس تقصروا في مدينة فاس. بشرى دهان حبيبتي هذه دايره 2400 درهم 48000 ريال وي 2400 درهم. اللي حاب شحال داك الخاتم الزواج. جهاد حبيبتي هذا داير 4100 درهم 82000 ريال. 4100 درهم هي 82000 ريال. كاينه هاد السنيسله 1800 درهم هي 36000 ريال 1800 درهم بين 180 اورو. 180 اورو اللي هي 36000 ريال ديال جاكوار. وعليكم السلام ابتسام ايه 1800 درهم بين 180 اورو. 4 بلوتو 36000 ريال هي 1800 درهم. كاينه هادي شوفوا معايا دايره 900 درهم 900 درهم هي 18000 ريال. فوالا 18000 ريال اللي هي 900 درهم. ابتسام ايه كاينين هادو اللي لابسه ليكم هنا دايرين دونك فوالا 4600 درهم 92000 ريال. حبيبتي هادو كاين هاد الاول ديال جاكوار داير دونك فوالا 4800 درهم 96000 ريال. هذا لويزا 8500 درهم 170000 ريال. فين كليف داير 6500 درهم 130000 ريال. فيس كيبقى لكم ب 6000 درهم 120000 ريال. وهادوك ثلاثه بهم كيبقاو دونك فوالا 13700 درهم. هاد السنيسله دايره 900 درهم هي 18000 ريال.
900 dirhams bien 90 euros. Amira Espagnola, ça va لاباس عليك؟ جيسبر تكوني بخير وعلى خير ما شاء الله. دونك كاينه هاد السنيسله 1300 درهم. بشرى حبيبتي الدهان هادي كيف قلت بون نتوما كاين شي اونسومبل كلو زعما بغيتي تقولي 9300 درهم 900 عطيني داك السي وحده 9300 درهم هادي كتبقى لكم 9300 درهم 9300 درهم 186 ألف ريال. رباب ايمن ربي يخليك شكرا لك بزاف مرحبا ما شيري 1300 درهم 126 ألف ريال 1300 درهم هي 130 اورو اللي 1300 درهم 26 ألف ريال 1300 درهم بيان 130 اورو. فوالا كاينه هاد السنيسله الله يبارك فيك ميرسي. هاد السنيسله كتبقى لكم 2800 درهم هي 2800 درهم و بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56 الف ريال 56 الف ريال هي 2800 درهم 2800 درهم و بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56 الف ريال. Je vous en prie بشرى ما شيري كتحمق الزين ربي يخليك. دونك هاد السنيسله دايره 2800 درهم هي 56 الف ريال 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو 56 الف ريال. كاينه هاد السنيسله كتبقى لكم 800 درهم هي 16 الف ريال 800 درهم بيان 80 اورو 800 درهم 16 الف ريال 800 درهم بيان 80 اورو اللي هي 800 درهم اللي هي 16 الف ريال. فوالا 800 درهم ربي يخليك سلام حبيبه تبارك الله عليك الله يبارك فيك حسنيه ردات صافا لاباس عليك ابتسام اي حبيبتي 370 درهم ميخان هادي فيكس البوندونتيف اي فيكس فلاشي ساجا مرحبا بكم قلت ماما الف مرحبا ما شيري مرحبا شحال عطاها لك وغادي ياخذ سلعه تاع هذا 3 ساعات انا سيدي كاع انا دونك هادي دايره 800 درهم 16000 ريال كتجي حليلوه في البيسه حتى هي غزاله البنات ودايره 2000 بلوتو 800 درهم هي 800 درهم 16000 ريال. كاينه هادي دايره 1000 درهم 20000 ريال 1000 درهم بيان 100 اورو 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم بيان 100 اورو. دونك فوالا فبالنسبه لباك المارياج داير 4000 و100 درهم 86 الف ريال 4100 درهم بيان 410 يورو 410 اورو. فدوة تازي حبيبتي هادي دايره 9300 درهم 186 الف ريال 9300 درهم و بيان 930 اورو 930 اورو اللي هي 186 الف ريال. سلسله ديال لويزا بوجودكم ميرسي. دونك 9300 درهم ومحبوبات الجماهير دايره 2400 درهم اللي هي 48 الف ريال 2400 درهم بيان 240 اورو. لي بوكل ديالي 4600 درهم 92 الف ريال مخدومين بالروزا سو الكابوشون في دي بيير ديال الكابوشون في الفير. دونك فوالا 2000 بلوتو 4600 درهم 192 الف ريال. هاد لي براسلي دونك كاين دجاج جاكوار اوسي فكيبقى ليكم فوالا 4800 درهم 96000 ريال. تقدروا ابخي تكملوا لي لونسومبل ديالو كو لي بوك لا باك بون نامبورط كوا. كاين اوسي فين كليف كيبقى ليكم 6500 درهم 130000 ريال. هذا فيه لويزا شوفوا معايا كيبقى ليكم هاد لو براسلي ديال لويز دونك ب 8500 درهم 170000 ريال. فراو بون
شحال السلسله رقيقه؟ هادي ماشي رقيقه، هادي راه غليظه ديال الشوباغ، وحتى الخليشات اللي فيها غلاط دايره ب 2400 درهم، 148 الف ريال، 2400 درهم. حنايا غوز ارت بالنسبه لهذا داير 4300 درهم اللي هي 86 الف ريال، 4300 درهم بيان 430 اورو، 430 اورو. وهذا ديال البنانه 3000 درهم، هي 60 الف ريال. جهاد بال حبيبتي، هذاك اللي معروف نيود كتكون مكتوبه فيها كاين نيود، فيه كاع لي كولور نيود، انا ما كيعجبونيش زعما الالوان من غير الترابيه. برونز اكثريه كنخدم غير بالبرونز، بيج، مارون، روز بيبي، هادو هما لي كولور. هو انا قلت لك لا باليت ديالو كتكون مكتوبه فيها نيود، هادوك هما. دونك فوالا. فبالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 3000 درهم، هي 60 الف ريال اللي هي 3000 درهم وبيان 300 اورو. دونك فوالا. عندنا هاد لا غورميت اوسي هنايا، ف كتبقى لكم هاد لا غورميت اللي فيها غورميت ديال الخليشات بليتو ديال الشوبار، 3300 درهم مع لاباك ديالها. لاباك داير 3000 درهم، ولا غورميت 3300 درهم، 66 الف ريال. بن سعاد بالنسبه الجرام ديال 370 مي خام، يعني ما مخدوم ما حتى حاجه. دونك فوالا. فهانتوما شوفوا معايا، غادي ندوز نوريكم هاد السنيسله. كتبقى لكم 2000 درهم هي 40 الف ريال، 2000 درهم 2000 درهم وبيان 200 اورو اللي هي 200 اورو، 2000 درهم 40 الف ريال. دونك فوالا 2000 درهم وبيان 200 اورو اللي هي 2000 درهم واللي هي 40 الف ريال. دونك فكما كتشوفوا معايا عندك الخواتم ديال الخطوبه. مهبوط ماما بالنسبه لي بوكل بلوتو لي باك ديال المارياج، كاين هذا اللي لابسه لكم هنا فداير 4100 درهم، 82 الف ريال. سينو بغيتي يعني دوطخ موديل دوز الواتساب، صيفط لينا ميساج ولا لو نيميرو التليفون ايبينغلي في الكومونتير، غتخلي لينا ميساج ومرحبا. دونك فبالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم دونك فوالا 40 الف ريال اللي هي 2000 درهم اللي هي 2000 درهم بيان 200 اورو، 200 اورو اللي هي 40 الف ريال. كاينه هاد السنيسله دايره 2200 درهم، فيها هاد جوج طابسات 2000 درهم بيان 200 اورو، 220 اورو، 220 اورو. زوينه هاد السلسله ديال 2000 درهم. وي حليل وكتجيو حتى لي شان ديالهم راهم فنينه البنات صحاح ديال رافينيتي. وي هادي اللي راني كنوريكم دابا غافينيتي. دونك راه ديجا هي هنايا مكتوبه في هاد الخميس، عرفتوا واش كتبان لكم مي بون. فكتبقى لكم 2200 درهم هي 44 الف ريال، 2200 درهم بيان 220 اورو. كاينه هاد السنيسله مكتوبه فيها وي دايره 1900 درهم هي 38 الف ريال، 1900 درهم بيان 180 يورو، 190 اورو اللي هي 38 الف ريال، 1900 درهم بيان 180 يورو، 190 اورو اللي هي 1900 درهم، 38 الف ريال، 1900 درهم بيان 180 يورو، 190 اورو، 38 الف ريال. كاينه هذه دايره 900 درهم، 18 الف ريال، 900 درهم بيان 80 يورو اللي هي 90 اورو اللي هي 18 الف ريال، 900 درهم. نهار نقدر نجي البوتيك كتكونوا خدامين. وي بيان سور مهبولت ماما حبيبتي، كنخدموا كاع لي جوغ د لا سيمين، سيمانه كامله كنخدموا كل نهار من الصباح حتى الليل، ما كيتسدش كاع المحل من 10:30 الصباح حتى 10:30 ديال الليل. دونك فوالا. فكاينه هاد السنيسله. مرحبا الف مرحبا حبيبتي. وي كنكونوا حالين. مرحبا بك ما شيري، غادي تنورينا بالزياره ديالك. دونك فوالا نهار الثلاث وي كيف قلت راه كنكونوا دائما بسوا ديمونش لاندي ماردي. دونك فوالا. فبالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم 1800 درهم هي 36 الف ريال، 1800 درهم بيان 180 اورو، 180 اورو اللي هي 36 الف ريال. دونك هانتوما 1800 درهم اللي هي 180 اورو اللي هي 36 الف ريال. كاين هاد لاباغ كيبقى لكم ب1000 درهم اللي هي 20 الف ريال بالنسبه لهاد السنيسله بيتوس شين بوندونتيف
1000 درهم و bien 100 اورو اللي هي 1000 درهم واللي هي 20000 ريال. دونك فوالا 1000 درهم و bien 100 اورو 1000 درهم 20000 ريال. دونك فوالا 1000 درهم. كاينه اوسي هاد سنيسله ربي يخليك ميرسي. دونك كاينه هادي شوفوا معايا صافي انا غادي نجي. مرحبا بك ما شيري مرحبا الف مرحبا. دونك هاد سنيسله دايره 1500 درهم و bien 150 اورو اللي 150 اورو اللي 1500 درهم 30000 ريال. 1500 درهم هي 150 اورو اللي هي 30000 ريال. 1500 درهم bien 150 اورو 150 اورو دونك 30000 ريال هي 1500 درهم. فيها سنيسله هادشي عجبني بزاف ربي يخليك ما شيري. دونك هاد سنيسله دايره 800 درهم 800 درهم 16000 ريال. 800 درهم و bien 80 اورو اللي هي 80 اورو اللي هي 16000 ريال. فوالا كنوريكم دي شين البنات بوغ شاك جور شي حاجه اللي تقدروا تلبسوها دائما avec des bons prix bien sûr و la qualité du top. يعني شي حاجه الناس كاملين البنات كخوا موا كو ماشي ما كايناش شي وحده فهادو اللي كنعرض لكم اللي زعما غير من البقا ولا اون فوا تكوني كتبدلي حوايجك تقطع ولا داكشي ما كاينش جامي د لافي. راه عرفتي فريمون راه البنات خداو ديال 700 درهم ديال 700 درهم و 800 درهم قسما بالله العظيم الا اللي كيردعوا واللي زعما كان عندهم الشعر. وانا لبست ديال 700 ولبست ديال 800 ولا كاليتي ديالهم دو توب. بون هو سي ميو انكم تحيدوهم عاد تنسوا اي حاجه في لي بيجو كاملين. ولكن دي فوا كتكوني عيانه ولا شي حاجه وسورتو انا واحد المغازه ما كنحملش نبقى حتى في لي بوكل راني كندير لي بوكل ديسكريت غير باش ما بقاش فين ما نجي الناس نحيد الحاجه ولا السناس الاولى. وفريمون السناس بعدا هادو ديال الخريشات الاغلبيه كيخاف منهم كيقول لك كيتقطعوا ولا رقاق ولا قسما بالله العظيم الا انا كنحس بهم حيت انا معكازه وما كنقدرش نحيدهم وما كيوقع ليهم حتى شي حاجه. فريمون ما كاين لا تقطع ليك لا وعاد انا شعري طويل يعني راه كيلصق ليا في الشعر وهذا ونبقى نجبد هكا ما عنديش الكانه ديال عاد نبقى نحيد الحاجه بتوي ولا هات وهذا ما كاينش داكشي. اون بليس دو سا حتى فاش كنكون كنعرض شي فاش كنلبس لكم هادشي سحبت لكم وراه حنا كنبقاو عندك بشويه وحيد بلاتي ما كاينش بلاتي قسما بالله العظيم ما كاين. عرفتي راني كنبقى كنحيد بالزربه وهذا شي واحد اخر كنت شي فيديو تخي وحده اخرى ولا كان شي ذهب لي لا كاليتي ديالو خايبه بعدا غير انا غادي تلقاني ضيعت هادشي كامل اللي كنلبس كل نهار نضيع 3 البياسات 4 البياسات. مي فريمون لا كاليتي ديال لي زارتيكل كاملين اللي كنعرض لكم زعما ما نتناقشوش عليها نهائيا حيت لا بلوبار ديال لي زارتيكل اللي كنخدموا بهم ديال رافينيتي اوتوماتيكمون غير كنقولوا رافينيتي كتجي لبالكم لا كاليتي ديال الخدمه ولا فينيسيون ديالها. دونك بلا ما نحتاج نهضر في هاد الجانب بزاف. دونك بالنسبه للسنيسلات كاينه هذه حتى هي شوفوا معايا دايره 1500 درهم 30000 ريال. بين ساعات كاينين هادو اللي ديجا لابسه لكم هنا نتوما شوفوا معايا لويز فان كليف فيس هادو الاودي. دونك كاينه هاد السنيسله كتبقى لكم 1500 درهم هي 30000 ريال. 1500 درهم بيان 150 اورو 150 اورو اللي هي 1500 درهم 30000 ريال. بون عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور وما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل باش هكذا كلشي يقدر يدخل يشوف معنا لو لايف. كاينه هذه فيها هاد لو دوفان كتبقى لكم ب 1600 درهم حلوه البنات غزيوله فيها هاد لو دوفان هنايا دين فيل اي كتبقى لكم ب 1600 درهم 32000 ريال و بيان 160 اورو 160 اورو اللي هي 1600 درهم 30 فوالا 32000 ريال. كاينه هذه مكتوبه فيها لوف دونك هانتوما 1700 درهم هي 1700 درهم بيان 160 اورو 170 اورو اللي هي 1700 درهم 1700 درهم هي 34000 ريال. 1700 درهم و بيان 160 اورو اللي هي 170 اورو 34000 ريال. 1700 درهم و بيان 160 اورو فوالا مكتوبه فيها لوف. كاينه هاد سنيسله فيها رويس ديال جاكوار ستيوت و سنيسله ديال شوبار 2300 درهم هي 46000 ريال. 2300 درهم بيان 230 اورو
230 اورو اللي هي 46000 ريال. حتى هذه كتجي البنات حليلوه في البيصه. هانتوما 2300 درهم هي 46000 ريال. بن سواد الثمن ديالهم بالنسبه لهذا ديال جاكوار 4800 درهم 96000 ريال. فوالا كاين هذا ديال لويزا 8500 درهم 170000 ريال. فين كليف 6500 درهم 130000 ريال. فيس فوالا 6000 درهم 120000 ريال. هادو بثلاثه بيهم دونك كيبقاو ليكم. ديال الاودي كيبقاو البنات دونك فوالا 13700 درهم هي 1,074,000 ريال. كاينه هاد سنيسله هانتوما شوفوا معايا كتبقى ب 1800 درهم هي 36000 ريال. 36000 ريال هي 1800 درهم 180 اورو ou bien 1800 درهم bien 180 اورو 180 اورو. فيها آية الكرسي دونك فوالا. كاينه هاد سنيسله دايره 3200 درهم هي 3200 درهم ou bien 320 اورو 320 اورو اللي هي 64000 ريال. 64000 ريال اللي هي 3200 درهم ou bien 320 اورو 320 اورو اللي هي 64000 ريال. فوالا 3200 درهم هي 320 اورو 320 اورو اللي هي 3200 درهم. 64000 ريال هي 3200 درهم bien 320 اورو. كاينه هاد سنيسله دايره 2100 درهم هي 42000 ريال 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو. 2100 درهم هي 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو. 2100 درهم دونك فوالا. كاين هاد سنيسله ديال لا مارين مع سلسله ديال الشوبار دونك كتبقى لكم 2200 درهم 44000 ريال هي 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو 44000 ريال. دونك هانتوما 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو. كاينه هادي دايره 2500 درهم 2500 درهم bien 250 euros 250 euros. رجاء أزيد لا باك دو مارياج سا كوت 4100 درهم 4100 درهم هي 82000 ريال. 4100 درهم هي 82000 ريال. هاد السنيسله كتبقى لكم 2500 درهم 2500 درهم ou bien 250 euros 250 euros. كاينه هاد السنيسله دايره 1600 درهم 32000 ريال 1600 درهم. ساجه ساجيج هادي دايره 15000 درهم مليون ونص مليون ونص. دونك فوالا فيها لويزا غزاله البنات ديال الخدمه ديال لاتولي ديالنا ديال لا بيجوتري 15000 درهم. دونك هاد السنيسله دايره 1600 درهم هي 32000 ريال 1600 درهم. دونك شوفوا البنات كاينين هاد السنيسلات حتى هما كيجيو تري شيك في البيصه. كاينه هاد لا بروميير دايره 1500 درهم 30000 ريال فيها بحال الشكل ديال شميشه 1500 درهم بيان 150 اورو اللي 150 اورو اللي 30000 ريال. كاينه هاد لا دوزيام فيها دي بيتي بيير دونك فوالا كتبقى لكم هذيك ب 1000 درهم هي 20000 ريال 1000 درهم ou bien 100 اورو اللي هي فوالا 1000 درهم. لو ميم بري بالنسبه لهادي دايره 800 درهم 800 درهم هي 16000 ريال. وهاد لا ديرنيير كتبقى لكم ب 1000 درهم اللي هي 20000 ريال فيها في دونك فوالا 1000 درهم ou bien 100 اورو. كاينه هادي هانتوما هاد لا بروميير كتبقى لكم اوسي ب 1400 درهم 28000 ريال 1400 درهم بيان 140 اورو اللي هي 48000 ريال. كاينه هاد الثانيه كتبقى لكم ب 2500 درهم هي 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم بحال لا مارين. كاينه هادي اللي مكتوبه فيها وي دونك فوالا
و800 درهم 36000 ريال 1800 درهم. وهاد لا ديرنيير اللي مكتوبه فيها حب كتبقى لكم ب 1300 درهم هي 26000 ريال. دونك فوالا 1300 درهم ou bien 130 euros. بيان سور عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اللي جادور وما تنساوش بارطاجيو لو لايف الماكسيموم بوسيبل. كاينه هاد السنيسله شوفوا معايا ديال الخميسه غافينيتي البنات دو توب دايره 2900 درهم 58000 ريال 2900 درهم اللي هي 58000 ريال فيها خميسه 2900 درهم بيان 280 يورو 290 اورو اللي هي 58000 ريال. كاينه هاد السنيسله اوسي دايره 2900 درهم اللي هي 150000 ريال 2900 درهم و بيان 280 يورو 290 اورو اللي هي فوالا 58000 ريال. دونك فوالا كاينه هاد السنيسله دايره 4500 درهم اللي هي 90000 ريال 4500 درهم بيان 450 اورو 450 اورو اللي هي 4500 درهم. ماريا حبيبتي دي بيتي بيير مدفونين. هادشي اللي كتشوفي هنايا راهم حجيرات صغيورين ومدفونين يعني ماشي غير محطوطين راهم منبتين نابتين لداخل مدفونين لداخل. دونك ما تخافوا لا يطيحوا ليكم لا يطيروا لا والو. فهاد السنيسله دايره 4500 درهم 90000 ريال هي 4500 درهم بيان 450 اورو 450 اورو اللي هي 90000 ريال 4500 درهم بيان 450 اورو. كاينه هاد السنيسله فوالا 7000 درهم 7000 درهم اللي هي 140000 ريال ou bien 700 euros 700 euros اللي هي 7000 درهم اللي هي 140000 ريال. هانتوما 7000 درهم ou bien 700 euros اللي هي 700 euros اللي هي 140000 ريال 140000 ريال اللي هي 7000 درهم ou bien 700 euros 700 euros. دونك هانتوما 7000 درهم ou bien 700 euros. سلسله ديال الحصيره. دونك فوالا سلسله ديال الحصيره مع قفيل. فهانتوما كاينه هذه اوسي خميسه تقريبا ولكن هذه كبيره. شوفوا معايا البنات هذه دايره 5300 درهم 106000 ريال 106000 ريال هي 5300 درهم 5300 درهم بيان 530 اورو. فوالا 106000 ريال ديال رافينيتي فيها هاد لي بول هنا في لارجونتيل والبرونز ولو جون. دونك كتبقى لكم ب 5300 درهم بيان 530 اورو. كاين هاد السلسله دايره 4000 درهم هي 80000 ريال 4000 درهم بيان 400 اورو 4000 درهم اللي هي 400 اورو اللي هي 80000 ريال. دونك فوالا البنات هذه اللي لابسه لكم هنا كدير 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال 1,140,000 ريال هي 17000 درهم و بيان 1700 اورو. بالنسبه لهاد السنيسله كتبقى لكم ب 4000 درهم هي 4000 درهم و بيان 400 اورو. فوالا 80000 ريال 4000 درهم ou bien 400 euros. كاينه هاد السنيسله دايره 6300 درهم 6300 درهم 6300 درهم اللي هي 126000 ريال 6300 درهم بيان 630 اورو 126000 ريال 6300 dirhams bien 630 euros. Voilà 129,000 ريال حيت السلسله ديال الحصيره عريضه صحيحه وثقيله بوندونتيف اوسي
ودايره 6300 درهم بيان 630 اورو. كاينه هاد السنيسله دايره 7500 درهم 150 الف ريال 7500 درهم بيان 750 اورو 750 اورو 7500 درهم بيان 750 اورو 150 ألف ريال. عايشة أبو ربي يخليك ما شيري لي خطيك الله يكبر بيك. دونك فوالا 150 ألف ريال اللي هي 7500 درهم ou bien 550 اورو. دونك هانتوما 7500 درهم. كاينه هادي ديال الجاكوار حتى هي في السنسله ديال الحصيره كتبقى لكم هادي 4900 درهم 98 الف ريال 4900 درهم بيان 480 يورو اللي 490 اورو. بسيمه حبيبتي الفيس كيبقى لكم فوالا ب 6000 درهم 120 الف ريال 6000 درهم بيان 600 اورو اللي هي 120 الف ريال. دونك فوالا براسلي فيس داير 6000 درهم اللي هي 120 الف ريال. بالنسبه لهاد السنيسله ديال 4900 درهم هي 4900 درهم بيان 480 يورو اللي 490 اورو. كاينه هادي فيها خميسه اوسي سلسله شوبار دايره 2700 درهم 54 الف ريال 2700 درهم هي 54 الف ريال 2700 درهم بيان 260 يورو 270 اورو 54 الف ريال هي 2700 درهم بيان 260 يورو 270 اورو. فوالا 2700 درهم بيان 260 يورو. كاينه هادي هانتوما شوفوا معايا فيها قفيل حتى هي سنيسله ديال الحصيره 5700 درهم هي 5700 درهم بيان 560 يورو 5700 درهم هي 114 الف ريال 5700 درهم هي 570 اورو 114 الف ريال 5700 درهم ou bien 560 يورو اللي هي 570 اورو 114 الف ريال 5700 درهم bien 560 يورو. كاينه هاد السنيسله دايره 6200 درهم هي 620 اورو 6200 درهم 124 الف ريال هانتوما 124 الف ريال اللي هي 6200 درهم ou bien 620 اورو 620 اورو 124 الف ريال. تبغيو ولا هادي بالنسبه للبنيتات اللي دايرين الفولاغ راه غتجيهم باينه و بيان في الحضور بوركوا با. كاينه هادي فيها الويزه شوفوا معايا ديال 21 كارا بيان سور. دونك هانتوما هادي كتبقى لكم 11000 درهم مليون 20 الف ريال 11000 درهم اللي هي مليون و20 الف ريال 11000 درهم بيان 1100 اورو 11000 درهم اللي هي مليون و20 الف ريال. فوالا فيها الويزه ديال الفروج 21 كارا. شوفوا هنايا 3 دي غزاله بزاف واحد الخدمه فيها خطيره الناس. سنيسله ديال بالميلا هانتوما كتسد وتحل من هنا. هاد لو موديل تري شيك جديد باردون. دونك كيبقى لكم 11000 درهم اللي هي مليون و20 الف ريال. دونك فوالا مليون و20 الف ريال اللي هي 11000 درهم. دونك 11000 درهم اللي هي مليون و20 الف ريال. كاينه اوسي هاد السنيسله ديال بالميلا ديال 7900 درهم
بوندونتي في 3 دي 7300 درهم بلوتو 7900 درهم هي 158 ألف ريال 158 ألف ريال اللي هي 7900 درهم 7900 درهم ou bien 790 يورو اللي هي 790 اورو 158 ألف ريال. دونك كما كتشوفوا معايا سنيسله ديال بالميلا بوندونتي ديال 3 دي شي حاجه اللي زوينه بزاف تري شيك وحليلوه. بيان سور عافاكم نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك الى جادور وما تنساوش بارطاجيو لو لايف لي ماكسيموم بوسيبل كيف دائما كنقول لكم. كاينه هاد السنيسله اوسي ديال الشوبا غليظه بالدبلون ديالها دايره 10600 درهم اللي هي 10600 درهم ou bien 1060 اورو اللي هي 1060 اورو اللي هي 10600 درهم 10600 درهم اللي هي 2600 درهم ou bien 1060 اورو 10600 درهم اللي هي 2600 درهم ou bien 1060 اورو. donc voilà 10600 درهم اللي هي 2600 درهم ou bien 1060 اورو اللي هي 1,012,000 ريال بالنسبه للسنيسله بالدبلون ديالها. دونك فوالا شوفوا معايا هذه اللي لابسه لكم هنا. دونك كما كتشوفوا هذه كتبقى لكم 17000 درهم اللي هي 17000 درهم ou bien 1060 اورو اللي هي 1,140,000 ريال بالنسبه لهاد السنيسله. دونك غليظه كاينه حتى لا غورميت ديالها فلا غورميت دايره 8000 درهم ou bien 800 اورو اللي هي 8000 درهم واللي هي 80 اورو اللي هي 160,000 ريال بالنسبه للغورميت ديال اليد. اما ديال العنق دايره 17000 درهم اللي هي 1,140,000 ريال. السنيسله ديال العنيق كما كتشوفوا معايا هنايا فيها هاد لي موتيف وسنيسله ديال الشوبار كتبقى لكم دونك فوالا ب 2400 درهم ou bien 240 اورو اللي هي 48,000 ريال 2400 درهم. اوسي لي بوكل كيبقاو ليكم دونك فوالا ب 4600 درهم اللي هي 92,000 ريال 4600 درهم ديال الحضور طوالين وكيجيو فنين بزاف. كاين لا باك د مغياج داير 4100 درهم 82,000 ريال ديال الفيس. هذا اللي الوسط 4300 درهم 86,000 ريال. لويزا 5700 درهم مع البغاسلي ديالو اللي داير 8500 درهم 170,000 ريال. جاكوار 4800 درهم 96,000 ريال. فين كليف 6500 درهم 130,000 ريال. فيس كيبقى لكم ب 6000 درهم 120,000 ريال. ولي 3 بغاسلي اودي دايرين 13700 درهم 1,074,000 ريال. عندنا اوسي لا باك كلو داير 1800 درهم مع لا غورميت اللي دايره 3200 درهم 64,000 ريال. كاينه لا بروميير غورميت اوسي ديال البنانه اللي دايره 3300 درهم 66,000 ريال مع لا باك ديالها اللي داير 3000 درهم 160,000 ريال. لا غورميت هذه اللي هنا فيها لي بول دايره دونك فوالا 4200 درهم 84,000 ريال. هذه 7800 درهم 156,000 ريال. خريشات كتبقى لكم 3300 درهم هي 66,000 ريال. وهذه كيقولنا 8000 درهم ولا دغنيير ديال لويزا اللي كتبقى لكم ب 15,000 درهم هي 15,000 درهم مع السنيسله ديالها اللي دايره 9300 درهم 186,000 ريال. لويز 21 كاره ديال الفروج بلدي حقيقي 100%. دونك فوالا بالنسبه للناس اللي دائما متبعينا كنبغي نشكركم بزاف على التتبع ديالكم على الوفاء ديالكم على لي كومونتير الزوينه ديالكم. اما الناس اللي اول مره كيشوفوا اللايف معنا ما تنساوش تدخلوا تابونا في لاباج فيسبوك كي ابانكلي في كومونتير بيجو ريهام باش اون فوا كنديرو لايف كتوصلكم اون نوتيفيكاسيون. اي بيان سور n'hésitez pas de poser toutes vos questions en privé sur le numéro de téléphone qui est déjà épinglé في les commentaires 06 61 72 24 79 او 07 62 24 79. دونك فوالا كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار. على امل اللقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع دي زارتيكل جداد. كونوا في الموعد. السلام عليكم.